إن بعضا منا أصحاب الولاية والرياسة، بعض منا أصحاب الاقتدار والاختيار، وبعض منا ملوك وأمراء وحكماء، فإن كل هذه الأشياء الذي قد وهبنا الله تبارك وتعالى. انظروا إلى قوله: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. أيها المسلمون، إن حياتنا موهوبة من الله، حتى إن موتنا من الله تبارك وتعالى، وإن أرزاقنا قد رزقنا من الله تبارك وتعالى بفضله ومنه وكرمه، وإن كل حياتنا موهوبة وكل صفاتنا موهوبة، وإن كل اختياراتنا مودع من الله تبارك وتعالى. فأيها المسلمون، توجهوا إلى الله في صرف هذه الاختيارات، توجهوا إلى الله تعالى واحصلوا من الله الأحكام والأوامر، فامتثلوا بأحكام الله تعالى واجتنبوا النواهي، فإن كلنا أمين وراع على جميع هذه الأمور. انظروا إلى قول الله تعالى: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال، فإن كل اختياراتنا أمانة الله تبارك وتعالى. الله يوفقنا أن نأتمن بأمانته، الله يوفقنا أن نرعى أمانة الله تبارك وتعالى ونعيش كما يحب ربنا ويرضى. لذلك يحب الله رجلا يقول ويعمل رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. الله يوفقنا أن نرضى بالله ربنا وبالإسلام ديننا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبينا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم وسعديك، فصل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد عدد خطر الأمطار وراك الأشجار. صل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين، خصوصا على الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى جميع الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين، اللهم انصر من نصر الدين واجعلنا منهم، واخذل من خذل المسلمين ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واستغفروه يمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا واتقوه يجعل لكم مخرجا من كل ضيق ويرزقكم من حيث لم تحتسبوا فاذكروه يذكركم ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأتم وأعظم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.